السلام عليكم. بعد مبارك عواشكم، رمضان كريم على جميع المغاربة بالصحة والسلامة والعافية إن شاء الله. بالنسبة اليوم أنا كنتوجه بهذا الدرس للتلاميذ ديال الثالثة إعدادي اللي كنوجدوهم إن شاء الله الامتحان الإشهادية. بيان سور أنا فكرت أنني نبدأ بالامتحان الإشهادية، ولكن قلت ما فيها بس إلا درنا بعض الدروس نحاولوا شويه نخدموهم حتى اللي ما فاهمش يفهم معنا ان شاء الله. الدرس الاول هو ديال لا كوز اي لا كونسيكونس. بيان سور حنايا عندنا درس فيه جوج. حنا غادي نديرو كل افي بوحدو، ماشي غندير لا كوز لا كونسيكونس دقه واحده. كومونسون باغ لا بروميير دي شوز، نشوفو لا كوز. الوغ مثلا نعطيكم لا فراز سويفونت. داكوغ، la phrase il n'est pas venu. Alors, il n'est pas venu, virgule, il est malade. Comme vous remarquez ici, elle n'a juste les phrases. C'est une phrase complexe. Comment on juge les phrases? Là, je gagne deux phrases parce que chaque phrase, il contient un verbe. Alors, ça, c'est une phrase, en général, c'est une phrase complexe. Dans cette phrase, on va exprimer la cause. شنو la cause؟ هو السبب. D'accord. Alors, la première des choses، في الامتحان الموحد راه ممكن يعطينا بحال في الجملة هذه ويقول لك السؤال exprimer la cause dans la phrase suivante. Alors, pour exprimer la cause، باش نعبر على la cause في هذه الجملة هذه خاصني نقلب على الجملة بعدا اللي فيها la cause. واش la première واش la deuxième. ونقرا مزيان. Il n'est pas venu، il est malade. لم يأتي، مريض، إنه مريض. إذا بالنسبة ليا وبالنسبة لكم جو كخوا راه واضحة الجملة اللي فيها لا كوز، اللي فيها السبب. الوغ إلا جينا نشوفو il n'est pas venu، pourquoi il n'est pas venu؟ غنشوفو بأنه il est malade هو لا كوز ديالنا، وغادي نسطرو عليها هادشي في الوثائق بيان سور. ها لا كوز. فوالا. دابا اون فا اكسبريمي لا كوز. عندنا بليزيوغ مويان. عندنا لا بروميير دي شوز كلشي كيعرفها، لو سوبوردونون اللي هو باسكو. فوالا نديرو بين قوسين باش نطبقوه على الجمله اللي عندنا. باسكو دابا بالنسبه لباسكو كيفاش كتكتب؟ كتكون ملاصقه كاملها الا كو بوحدها. الوغ وغادي نديرو il n'est pas venu، وغندير parce que نورمالمون عندي او، ولكن ملي كتلقى مع فويال كنديرو لابوستروف وكنديرو il est malade. داكوغ. الوغ maintenant هاد الجمله هادي ممكن في الامتحان يطلبوا منا نخرجوا منها une subordonnée de cause. مثلا قال لك في الامتحان relève à partir du texte ci-dessus une subordonnée de cause. اشنا هي لا subordonnée؟ لا subordonnée هي ديك لا فراز اللي كيكون فيها l'expression de la cause. حنا عندنا جوج لي فراز، عندنا il n'est pas venu، نسطرو بدا اول حاجه نعزلو لي فراز il n'est pas venu. la deuxième phrase parce qu'il est malade. شنو قلنا حنايا؟ La phrase subordonnée, c'est la phrase de cause, bien sûr. C'est la phrase qui contient le subordonnant de cause. يعني la phrase subordonnée هي de cause هي الجملة اللي كيكون فيها le subordonnant de cause. حنا فين درنا l'expression de cause؟ درناها مع la deuxième phrase. Alors أول حاجة ها هو le subordonnant اللي كنا شفنا قبيلة. Alors c'est un subordonnant، الأداة ديال la cause. ممكن نقول subordonnant de cause ماشي مشكل. ولا phrase كاملها parce qu'il est malade، c'est une subordonnée de cause. D'accord. ou bien sûr la phrase هذه اللي كتبقى ما فيها والو كتسمى la phrase principale. حنا اللي خاصنا نعرفو بعدا علاش سمينا هذه phrase principale وعلاش سمينا هذه une phrase subordonnée. علاش؟ tout simplement الا جينا نقراو غير il n'est pas venu، لم يأتي، هي جملة تامة المعنى. c'est une phrase qui est complète au niveau du sens et au niveau de la forme. الشكل تاعها كامل وحتى المعنى كامل، يعني ما كتحتاجش اللي يكملها. اما الا جينا نقراو غير parce qu'il est malade لانه مريض، جيت عندك وانا نقول لك parce qu'il est malade،
شكون هو بعد علاش كنهضر وما فهمتش انا شنو هو النتيجه. الوغ باسكو إلا مالاد الا بقيتها غير بوحدها هذه جمله غير تامه المعنى. سي اون فراز نون كومبليت سي اون فراز كي ا بوزوان دون اوتر فراز ا لا كومبليتي. يعني شكون اللي غيكمل لي المعنى تاع هذه الجمله هذه؟ هي لا فراز برينسيبال، ماشي حيت كاينه هي في الاول نو، باسكو هذه كامله هي كتكمل لينا المعنى هذه ديال لا دوزيام فراز اللي فيها لا كوز. علاش سمينا اون سوبوردوني دو كوز هذه كلها؟ نقولوا حنايا علاش سمينا اون سوبوردوني؟ باسكو اول حاجه سوبوردوني اش كتسمى سوبوردوني؟ باسكو سي اون فراز كي ني با كومبليت او نيفو دو سونس، يعني انها جمله غير تامه المعنى. وعلاش سمينا اون سوبوردوني دو كوز؟ باسكو سي اون فراز كي كونتيان ان سوبوردونون دو كوز. وسميناها سوبوردوني دو كوز لان فيها واحد اكسبرسيون ديال لا كوز اللي هي ان سوبوردونون. فوالا عندنا هاد باسكو بيان سور باسكو تدار او ميليو دائما كتكون في الوسط. غارمون فاش كنلقاوها فاش كنلقاوها في اون تيت. لا بلوبار دي فوا كنلقاوها دائما او ميليو، وحسن تكون هي او ميليو، حسن تكون انها تستعمل او ميليو. نمشيو توجور افيك لا ميم فراز. عندي دوطخ سوبوردونون دو كوز ماشي غير باسكو، وكل واحد عنده بلاصتو خاصه به. الوغ سوبوردونون دو كوز كاين عندي comme وعندي كذلك vu que وعندي étant donné que. هادو كلهم تيكونوا en tête de la phrase، تيكونوا en tête يعني في الرأس ديال الجملة. exemple ناخدو نفس الجملة اللي عندنا il n'est pas venu il est malade. لقينا لا كوز هي الاولانيه هي رقم جوج، لا فراز رقم جوج، وانا بغيت ندير كوم. الوغ كوم غادي نديرها هنايا داكوغ، ولكن عندي بروبليم. القاعده كتقول لي كوم كتكون اون تيت. شنو خاصني ندير ديك الساعه؟ تو سامبلومون كنهز الجمله اللي فيها لا كوز كاملها وتنحطها هي الاولانيه، ولا فراز الثانيه كنحطها هي الثانيه. يعني غادي نحصل على كوم il est malade il n'est pas venu. Comme il est malade il n'est pas venu. وغنعاود نشوف فين هي لا سوبوردوني دو كوز. الوغ فين كاين اكسبرسيون دو كوز؟ كاينه في لا بروميير فراز. فوالا ها هي، هذا سي ان سوبوردونون كيف ما شفنا مع باسكو. احنا دابا باقيين في لو سوبوردونون داكوغ. سوبوردونون بيان سور دو كوز، والجمله اللي فيها لو سوبوردونون دو كوز حتى المالاد كتسمى اون سوبوردوني، كتسمى اون سوبوردوني دو كوز. و بيان سور لا فراز il n'est pas venu كتسمى لا فراز برينسيبال. كيف ما قلت لكم قبيله، قلت لكم بانه ماشي سمينا لا فراز برينسيبال حيت كاينه هي الاولانيه، انتم كما كتشوفوا ممكن تكون هي الثانيه. لا ميم شوز كوم بحال في كو بحال ايطون دوني كو. يعني فين ما كانت لا فراز ديال لا كوز كتجرها معاها. كانت لا فراز ديال لا كوز هي الاولانيه ماشي مشكل، كتدير غير الاكسبرسيون. اما الا كانت لا فراز ديال لا كوز هي رقم جوج، الوغ بحال هاد الجمله هادي هي رقم جوج، هنايا خاصني نديرها الا انا اختاريت انني ندير كوم. اما الا انا بغيت ندير غير باسكو كنخلي الجمله بلاصتها ما كنبدل فيها والو، كنضيف عليها باسكو فقط. الوغ بالنسبه لهادو السوبوردونون اللي هو كون في كو ايتون دوني كو، عندنا دوطخ سوبوردونون كاين سيدي بويسكو. بويسكو اوسي اتاشي نتابعوا راه لاصقه كاملها. هذه عندها جوج، يا اما نقدر نديرها اون تيت يا اما نقدر نديرها او ميليو. عندها جوج ديال الوسائل ماشي مشكل. الوغ اكزامبل نفس الجمله نرجعوا ليها il n'est pas venu il est malade. الوغ كيف ما درنا معكم غادي نديرو مع بيسكو عندها جوج د الحوايج. انا اختاريت نديرها في الوسط صحيحه، نخلي بيسكو هنا وغادي ندير هنايا بيسكو حيت لاكوز عندي هي il est malade، ونقول il n'est pas venu puisque نورمالمون بيسكو ما غاديش تلقى ليا او مع il، وغادي ندير لابوستروف puisqu'il est malade. باردون puisqu'il est malade داكوغ. او عندي اختيار اخر، ممكن هذيك بيسكو نديرها اون تيت. دابا هنايا درتها او ميليو في الوسط داكوغ،
دابا انا بغيت نديرها اون تيت، يعني نفس الشيء كيف ما درت معاكم غادي ندير مع لا كوز، بويسكو هي بويسكي لا غادي فين كاينه لا كوز ممكن هنا نقلب الجمل وغادي ندير puisqu'il est malade il n'est pas venu. انتبهوا راه كاين هنايا اللي كيكون عنده بيسكو وكيمشي كيديرها تعرفها بانها اون تيت، ومشكله كيعرف بانها اون تيت وكيعرف بانه الجمله ديال لاكوز هي اللي كاينه في رقم جوج، وفي عوض ما يدير بيسكو مع لا فراز اللي فيها لاكوز كيمشي كيديرها مع لا فراز الاخرى اللي ما فيهاش لاكوز. الوغ هنا خطا، ماشي حيت حنا تنقولوا اون تيت صافي نطبقوا ونخليوها مع لا فراز ما فيهاش لاكوز. منين تكون لا فراز اللي فيها لاكوز في الوسط هي الثانيه تديها معاها وكنقلبوا لي فراز. داكوغ. الوغ هذا بالنسبه لبويسكو. دابا غادي نشوفوا لي كوردونون. عندنا ماشي غير لي سوبوردونون اللي عندنا اوسي لي كوردونون. حنا غادي نخدموا غير واحد اللي كلشي كيعرفوا اللي هو يا كار، وهاد كار دائما تيكون او ميليو. وغنمشيو مع نفس الجمله اللي عندنا il n'est pas venu puisqu'il est malade. toujours la phrase qui exprime la cause هي il est malade. alors غادي ندير بلاصه puisque غادي ندير car وغادي نقول il n'est pas venu car il est malade. فرضا مثلا عطاكم il est malade il n'est pas venu، ما عطاكمش هاد puisque. داكوغ. الوغ نتايا كتشوف لا فراز، بعدا كتشوفوا لا فراز فين كاينه لا كوز بيان سور هي il est malade، وانت بغيتي دير كار في الجمله اختاريتي انك دير كار. الوغ رد البال الا درتي كار هي اون تيت مع لا فراز نو، حيت القاعده كتقول لك خاصها تكون او ميليو. الوغ اش غادي دير؟ غادي تقلب الجمل وغادي تقول ليا il n'est pas venu car il est malade. فوالا. الوغ هذا سي بوغ لي كوردونون. دابا غادي نشوفوا لي بريبوزيسيون. هادو شويه صعاب، انا كنصحكم نهار الامتحان اللي ما عرفش ليهم سي ميو يخليهم. الوغ عندنا ا كوز دو، وعندنا فوت دو، وعندنا اون ريزون دو. هادو كلهم عندهم علاقه اون كوز اللي هي نيجاتيف، يعني واحد السبب اللي هو سلبي ماشي ايجابي. وعندنا سيدي اوسي، وهادو كلهم بلوس ان نون، يعني صعيب انك تستعملهم، الفو ميو انك فقط تعرفهم. كاينه غراس ا، غراس ا بلوس توجور ان نون، وهذه عندها علاقه بين كوز بوزيتيف، يعني سبب ايجابي اللي هو زوين. بحال الا خدينا الجمله ديالنا ديال المنطلق اللي هي il n'est pas venu il est malade. لا كوز كيف ما عرفنا دائما هي il est malade لانه مريض. واش نظركم واش il est malade واش هي une cause négative ولا بوزيتيف؟ بيان سور الواحد الا كان مريض يعني ماشي سبب ايجابي، سبب سلبي. الوغ هنايا يعني غادي ناخدو يا اما غنقولوا ا كوز دو، فوت دو، اون ريزون دو. هادو ممكن نستعملهم سواء او ميليو او اون تيت، ولكن كما قلت لكم تيديو معاهم الجمله. ناخدو نفس الجمله اللي هي il n'est pas venu car il est malade. la cause هي il est malade وغادي نديرو à cause، bien sûr pardon à cause de sa maladie، لانه عندنا خاص يكون تابعه un nom. il n'est pas venu. داكوغ. دابا لاحظتوا شويه قضيه صعيبه، ملي نجي كنشوفوا لقينا لا فراز ما بقاش فيها دو فيرب، ولات اون فراز سامبل باسكو بقى فيها غير ان فيرب واحد. داكوغ. ا كوز دو سا مالادي il n'est pas venu، يعني صعيبه. كاين اللي ما غاديش يعرف يجبد لينا من لادجيكتيف ان نو. الوغ il vaut mieux انكم تعرفوهم فقط. بالنسبه لغراس ا، غراس ا ما غاديش تجي مع هاد الجمله. علاش؟ حيت لا كوز اللي كاينه هنايا ماشي بوزيتيف سي نيجاتيف. باش نديروها ممكن الا عطونا باغ اكزومبل الى réussi, il a fait des efforts. يعني نجح، دار مجهود. الوغ هنا فين هي لا كوز؟ بيان سور هي il a fait des efforts، ça c'est la cause. انا اختاريت ندير معاها الوغ il a fait des efforts، يعني دار واحد المجهودات كبيره. الوغ هذا سبب ماشي سلبي بيان سور، سي اون كوز اللي هي بوزيتيف، يعني سبب ايجابي. الوغ ما يمكنش ندير ا كوز دو، ما يمكنش ندير فوت دو، ما يمكنش ندير اون ريزون دو، يعني غتبقى ليا فقط وحده اللي هي غراس ا. ونقدر نقول سامبلومون نخلي الجمله لانها كما قلت لكم يا اما حتى هي نفس الشيء، يا اما كتكون او ميليو لا اون تيت. وغادي ندير il a réussi
grâce pardon على البرقة à ses efforts. فوالا لأنه واش غادي ندير، غنحيد هادشي كلشي وهادي غنحيدها وغادي ندير بلاصتها سي. علاش؟ باسكو تنهضر على واحد إلا. داكوغ. الوغ هادي كنعاود نأكد لكم بأنه سي ميو أنكم إلا ما عرفتوش ليها من الأحسن ما تستعملوهاش، بقاو مع لو سوبوردونون ومع لو كوبوردونون كار. وتنتمنى نكون فدتكم في هاد الدرس هذا، واللي يعجبو الفيديو ديالي يتابونا في لاشين ديالي ويدير جيم، وكل مره غنعطيكم درس اخر. لان الموعد ان شاء الله الماجي هو الدرس ديال لا كونسيكونس ان شاء الله.